يهديك، الله يهديك، الله يهديك، انا جابوني رجليا. الله يهديك، الله يهديك، الله يهديك، هذه كاميرا خفية. بندرلو بندرلو. الله يهديك، الله يهديك، الله يهديك، يا المسكوت واش درت فيا. الله يهديك، الله يهديك، الله يهديك، هذه كاميرا خفية. قرقبلو قرقبلو، وجا وجا، نوض نوض نوض. الله يهديك، الله يهديك، الله يهديك، انا اللي جيتكم بالنية. الله يهديك، الله يهديك، الله يهديك، بلا تيفي تتفرج فيا. يا مسكوت حرام عليك، واش درت فينا؟ ربي يهديك. خير ماجد، واش راك؟ سلامة الراس، غير الخير. واش بك؟ ça va شوية؟ ça va pas. واش بك؟ خفت نروح قبل الوقت، هذا ما كان. لا لا، شوف، شوف، ما تقلقش، ما تقلقش، ما تقلقش. شوف، واحد ما يروح قبل وقته، كاع نروحو، كل واحد عنده ساعته، عنده وقته اللي يروح فيه. هي sinon عطيني كاس ما الا كاين كاس. يوسف. كاس ما هاك وليدو. يقول لي كاس. ماكش قادر تقعد شوية. دوك نقعد، دوك يجي يوسف يودي. الله يهديك، الله يهديك. اكون الكبير وشيخنا. بسم الله. بسم الله. تصير كاين عادة سياد في الليل يسد عليا الحال في البحر. ما شفتش راقي؟ ما جابلكش راقي؟ الف راقي، انا شفت الطالب، شفت الطبيب، شفت البروفيسور، شفتهم كاع. كاع كما تبكي شيخنا، ما تبكيش. شفتهم كاع، شفتهم. ان شاء الله تبرا وتولي لاباس بيك وتولي الفنان. وينو des trucs يهضر des fois hors sujet. وقفت لي في المنام. شكون؟ انتيا. انايا؟ نعم، شفتك في عرس، لقينا في عرس، لقينا في عرس، لابسه روبه بيضاء وكنتي ماكيه فوق اللازم. قلت لك ما تماكييش يا بنت الناس، راكي شابه بلا ماكياج. انت قلت لي روح روح روح، من بعد درتي لي واحد البروالي وبديت نشطح نشطح، بردت قلبي. بديت نشطح نشطح العرس وكامل، ماشي باش ما تحتاج، رانا معاك شي قمة كان بكلمه. صلاة النبي. والله العظيم هم حبوا يهبلوني هذا. شكون يهبلك؟ ما كاينش اللي يهبلك، كاع هذا وليدك، هذا حبيبك، وانا نحبوك، جينا عندك وليدك، الله يبارك وجاراتك قدامك. ها وبركة ما تبكي parce que ما نحبش واحد نشوف واحد يبكي. الله يهديك، الله يهديك، الله يهديك، يا المسكوت واش درت فيا. الله يهديك، الله يهديك، الله يهديك. بركة ما تبكي. تي بركة ما تبكي، تي بركة ما تبكي. لا غالب انا شفتك هكذا وجارات، الله يبارك. الله يفيك، الله يسلمك، الله يطول عمرك. شنو هذا؟ الله يطول عمرك. اش بيه هذا؟ يوسف، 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 راني رايح، خليني نكمل له. خويا الانسان مريض. شكون هذا؟ ربي يهديه. ماشي يهديني. شفت شوف الدنيا، باباك راه مريض قاعد تقلب عليه. شوف هذا من جبتو؟ هذا الشيخ، هذا واش من الشيخ هذا؟ الشيخ انت demandé ت باش واش يخدم؟ شنو يخدم؟ لا لا لا، شكون demanda؟ ريح ريح دوك، اصبر ريح. شكون demanda؟ حبس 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 حبس، ما تصدعنيش. او مريض ما تسمع فيه يقول لك حبس. الله يهديك خويا. يرحم بابك، رحم على الوالدين، لا عندك والديك تحشم عليهم، رحم عليهم وريح. كنتي ولا تحشمي راكي في دار؟ انا اللي في دار الناس وندخل هذا خويا كبير هذا. انا تفاهمت مع الحاجة وتفاهمت. الله يهديك، الله يهديك. ولي الراجل راهو عنده البس. خويا المس يداوى بالبندير، انت مريض انت واقف. لا اسمح لي خويا، ضربك على الحرب. ماشي البندير تاع الصحراء. انت راقي انت. الزاوية. احنا راقيين وتاع الزاوية. تاع الزاوية، انا ما نعرفش من الزاوية، سامحني. هي راقي بالدراهم هذه jamais شفتها. خويا اسمح لي avec tous mes respects. هذا راهو مضروب في البحر، في البحر. مضروب في البحر، كاين القران الكريم يشافيه ان شاء الله بربي. البندير تاعك انا ريحته من البارح. هذا اليوم البندير. نعرفك انا. البارح كيفاش كان؟ قولها باش تامن، قولها باش تامن. انا نقول لك خويا باش انت وقفته. يرحم والديك ياسين. نعم. حبسوا. انت وقفته. حبس بابك مريض يا واسمك، اسمك الله. يوسف. يوسف، حبس علينا هذا البندير هذايا. même بابا demande. سامحني، انت راقي ولا واش تكون؟ انت واش تكوني اختو؟ ما تحاولش تفهم. انا انا هذه اللي هضرت معاها. هذا خويا الكبير هذا. هذه اللي تفاهمت معاها. شكون تفاهم معايا؟ اللي هضرت معاها انا. ما هضرتش معايا انا البارح. نجمه ولا مش عارف اسمها، نجمه شكون؟ اسمها نجمه شكون؟ انت شكون اللي هضر معاك؟ انت هضرت معايا، جوزوني قالوا لي ها المريض يهضر معاك. قلت له تليفون. وهضرت معايا هذه الحاجة نجمه. علاش دوك كل حاجة نجمه هذه شكون؟ اختك؟ اختي. ماشي هذه نجمه. ماشي انا اختو، انا تاني اختو. انت يا اختو تاني. مالا شوفوا لي هذه الحاجة نجمه باش تخلصني. واش نخلصوا خويا؟ واش تخلص؟ انا عطاني ها ولا الطفل بعث لي معاه 1.5 مليون، عطاهم لي حنا قدامه. عطاني 1.5 مليون. واش درت انت باش تجيب؟ لقات 4.5 ملايين هذه. 4 ملايين؟ انت مريض من راسك شوية. قالت لي 4.5 ملايين تاعي وخلوني نروح. صح واش درت انت بربعه؟ واش درت؟ داويتو لي الكامل. تصدع فيا. البارح راه كتب هو القصيدة وغنيتها له انايا. ماشي شغلك. غنيتها له. الحال ما يدوم والحوت في البحر يعوم. غناها هو، هذا يرتاح بها. انت مريض هذايا. يرتاح بها الاغنية هذه تاعو، الاغنية تاعو هو اللي كتبها. سيده ومريض بركا ما تقرب عليها. الاغنية تاعو هو اللي كتبها. فرح بها، فرح بها. ربي يهديك. قرانا قران ولا قعدت تضرب لي. قريت له القران في الليل، قريت له القران في الليل. هاو الكتاب، هاو الكتاب تاع القران وراني حطيته لهنا جايبه معايا هذا كتابي. حاشا كلام دين الله، ربي سبحانه ما قالش هكذايا. هذه السحر والشعوذة هذا. اسكت عليا. خلي راجل. خليني فجأة عمري. خليه زوج يرحم والديك. يا الدنيا يا بنت الكلب فهميني قولي لي علاش واحد عطيتيه واش يحب، الاخر قلتي له ما كاش. يا الدنيا يا بنت الكلب. مسكين ومخبي، خباوه. يا خويا ان شاء الله. الله يطلق سراحه ان شاء الله. ان شاء الله الله يطلق سراحه. الشيخ ما تقلقش، ما يكون غير الخير ان شاء الله. ما نعرفوش انا دوك نحاوزو. يا خويا العزيز. انت وين تسكن؟ خلصوني، خلوني دوك خلصوني رجعوني المكان. يا خو على بالك هذا شكون؟ على بالك هذا شكون؟ على بالك ما تهضر. هذا عبد القادر مسكون. انت اللي مسكون جاب ربي. كيفاش داوي سيدك؟ انا درت اللي عليا وداويتك. انا jamais واحد يداوي بالدراهم هكذا، jamais. انا كنت عصامك باش دراهم. وهذوك صحاب الشعوذة يقول لك راه واش تحب ماشي. اسمع اسمع كيما تفهمت. راك معايا يوسف، راك معايا. راني معاك. شوف انا بحطوا لي نقول يعطي لك انا ويقول 6 تجيب 10. لا لا بقات 4، 4.5، 4.5. تجيب 5. نسلفو شيخ البارح. الشيخ انا هنا الشيخ. معليش معليش. عندي انا ربح خويا، ربح خويا. يا شيخ خوتك هذوما شحال نقعدو نسلفو؟ معليش معليش معليش. ما نقبلها. لا والله العظيم لا والله غير كي العسل قسما بالله. وعلى حنا ماشي خاوتك ما سالوش فيه. لا لا حق. حنا تاني نوقفوا معاك. وعلاه هذه الدنيا نهار اخر كش ما يصرالنا حنا نلقاوك انت. ما جيت بصح علاش تقردي التليفون تاع يا شيخ؟ علاه علاه. خلاص. لا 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 لا. نكمل نخدم لك باش نروح انا. الله يستر. c'est pas normal هذا اللي malade هذايا. واش بيك؟ ما قادرش واحد مريض. حشم على راسك. انا نخدم من نيتي ونصفي داري. ماشي هذه نية، نية خويا، نية déjà واش راك لابس؟ déjà لا يجوز كاع déjà. ماشي لبسه هذه خويا سامحني لازم. لا يجوز. كنتم تجيبوا. اسمح لي اسمح لي. هاد ما جيت تعرف هاد الناس. والشعوذ هذايا. لا ما لا غير ما تخليش مع باباك هذا، تجيب له راقي ما تجيبلوش. لا انا دعمتها خلات لنا chambre درت فيها مزيان بيتو. بيتو هنا ثاني. كان بيت هنا. دي قراوجي ماشي صوالح، قراوجي كاع ديهم. واش عندك؟ انا نديك. دير في ديالك. هاك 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 نروح. لا اعطيني بندير، اعطيني بندير باك يبدا يصدع فيا. لا ما يصدعكش دوك، لو كان يضرب بندير تطرطقوا هذوك نقطعوا هذيك. سيد مريض لازم له راقي ولا لازم له الاخر، جايب بندير تبندر عليه، ربي يهديك. الناس تصلي. واش يا شيخ؟ فاجئني فاجئني. نجيب لك واحدة عنقاويه يا شيخ. ها قولي لي حويجه، فاجئني حويجه صغيرة هكذا، دير زوج كلمات. لموني اللي غاروا مني قالوا لي واش عجبك فيا. الله الله. لموني اللي غاروا مني قالوا لي واش عجبك فيا، جاوبتوا لي جهلوا فني خذوني شوفوا بيا، جاوبتوني جهلوا فني خذوني شوفوا بيا. دوك حنديك خويا الله يسترك. ماناش في حاله تاع déjà انا نغني وقلبي راه هادو هما دراهم نديهم. ما هضر معايا سين ولا هضر مع وليدك، اديهم ربي يسهل عليك. ها روح علينا برك خطينا. زيد له، ما عنده ما يزيد له، خطينا منه. يزيد له يزيد له، راه عند رابح. روح راه عند رابح وفرات. ما تحسوش قدامي يرحم والديك. تلميتك يا بنيه، انت بنيه، انت بنيه، انت ما تحسبلوش. تحسبلوش؟ ما تحسبلوش، يدير نيته. هذا ماهوش دير même pas نية يداويك. يدير نيته. شغل باع طوموبيل. روح روح ربي يسهل عليك خويا، حنا ماناش تاع هاد الصوالح. صبري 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 هي يوم العيد تقابل في الذبيحة وهي دهشة، هي دهشة، وهي دهشة. الله يرحمك يا عمي محمد، الله يرحمك يا عمي محمد، الله يرحمه مسكين. دار واحد الأغنية شحال شابين. ما واحد شرشان. الله يرحمه مسكين. دار واحد الأغنيات شابين. دار لك حوايج أنا؟ متى بيا والله تنحي على خاطرك. يقدر زعما يعزف. علاش؟ الله يهديك الله يهديك الله يهديك. أنا اللي جابوني رجليا. الله يهديك الله يهديك الله يهديك. هذه كاميرا مخفية. الله يهديك الله يهديك الله يهديك. أنا اللي جابوني رجليا. الله يهديك الله يهديك الله يهديك الله يهديك الله يهديك. يا المسكوت واش درت فيا؟ الله يهديك الله يهديك الله يهديك. هذه كاميرا خفية. قرقبلو قرقبلو وجا وجا نوض نوض نوض. الله يهديك الله يهديك الله يهديك. الله صحة رمضان الشعب. نبدا بكم انتم راكم حاضرين، صحة رمضانكم وكل عام انتم بخير. الله يسلمك. والعقوبة العام ماجي ان شاء الله. وان شاء الله تلاقاو غير في الخير يا رب العالمين ويعطيكم الصحة قناة البلاد. الله يهديك الله يهديك الله يهديك. انا جابوني رجليا. الله يهديك الله يهديك الله يهديك. هذه كاميرا خفية. بندرلو بندرلو. الله يهديك الله يهديك الله يهديك.